ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهارده هناخد مع بعض شنطه جديده، وهنتعلم شنطه جديده بخيط الكردون. هناخد كل تفاصيلها، ازاي نشتغلها وازاي نعمل اليد، وكل التفاصيل اللي ممكن تبقوا محتاجينها عشان تعملوا الشنطه، تقفيل الشنطه وتركيب الكبسونه كمان. لو اول مره تشوفيني، انا اسمي احلام عاطف، صاحبه جروب خيوط مامة عمر. اول حاجه انا هنا استخدمت خيط كردون حشو، السمك بتاعه تقريبا كده من 4 ل 5 مللي. تمام. هحتاج اول حاجة فتلتين طوال كده، هثبت في الاول على فتلتين طول الواحدة منهم حوالي متر ونص بالظبط. هجيب بقى الفتلتين الطوال دول واثبتهم كده عندي في الترابيزة او في بورد لو انا شغالة على بورد مكرمية، وهقص الخيط اللي عندي طوله 4 متر ونص. انا في الفيديو كنت قصة على اكتر من 4 متر ونص، بس هقدر معايا شوية، فهنقص الخيوط على 4 متر ونص. وهنبدأ نعلقها بعقدة البداية على الفتلتين اللي عندي، عن طريق كده ان انا بتنيهم بالنص بالظبط، بجوز الفتلة اللي هعلقها وبجيبها من فوق الخيط وبعمل عقدة البداية وبثبت بيها. تمام. هحتاج كام فتلة بالظبط؟ هحتاج 16 فتلة. 16 فتلة، طول الواحدة 4.5 متر قبل ما تتني، يعني قبل ما نتنيها ونعلقها طولها كده كله على بعضه 4.5 متر. بعلقها بقى بعقدة البداية وبضيقها كده وبخليها مظبوطة، وهبدأ ان انا اعلق ال16 فتلة كلهم دلوقتي. انا بجوز الفتلة من النص بالظبط. تمام. وفي الاول علقتها برضو بالطريقة السريعة عشان مفضلش اشد الخيوط وتاخد مني وقت طويل. بالشكل اللي احنا شايفينه كده بالظبط. طبعا الطريقة دي مشروحة في فيديو العقدة المربعة على القناة برضو، لو تقدروا ترجعوا له لو انتوا محتاجين تشوفي العقدة المربعة بالتفصيل وعقدة البداية الأمامية برضو. دلوقتي بقيس عرض الشنطة عندي بعد ما علقت 14 فتلة بالظبط. تمام. هقيسها بالمزورة كده واشوف عرض الشنطة وصل كام. لقيت ان هو 22 سنتي، وانا محتاجة عرض الشنطة يكون 25، فاحتاج ان انا اعلق فتلتين كمان عشان خاطر اوصل للعرض اللي انا عايزاه. يبقى كده انا ممكن اتحكم في عرض الشنطة براحتي بناء على ايه؟ على عدد الفتل اللي انا بعلقه في الاول. بس في شرط، ان انا طول ما هزود الفتل لازم يكون عدد الفتل في الاخر عدد زوجي، لان كل 4 فتلات كده تحت بنعمل بيهم عقدة مربعة، فيبقى لازم ان انا اخليهم عدد زوجي، واتحكم براحتي خالص في عرض الشنطة، ازود الفتل او انقصها زي ما انا عايزة. كده هعلق الفتلتين كمان عشان اوصل لل25 سنتي اللي انا عايزاهم بالظبط. هقيس بقى علشان اتاكد ان المقاس اللي انا عملته مظبوط. مظبوط تمام، 25 سنتي. يبقى انا كده علقت 16 فتلة، طول الواحدة 4 متر ونص زي ما قلنا. الشنطة هنا معظم شغلها بالعقدة المربعة. هبدأ بقى اعمل العقدة المربعة. هاخد اول 4 فتلات نازلين كده وابدأ اعمل رقم 4 مقلوب، واجيب الخيط اللي ده من فوق هيعدي من كل الفتل ويطلع لي من الفتحة اللي اتكونت اللي هي اتعملت برقم 4 ده. تمام. يبقى انا كده عملت نص العقدة المربعة. هثبت الخيط الثابت بقى بايدي واشد كده، واجي اعمل نص العقدة المربعة التاني. هعمل رقم 4 معدول، اجيب الخيط ده من فوق واعديه من تحت كل الفتل واشده كده. تمام. اثبت الخيط الثابت بايدي كويس واشد العقدة المربعة عشان تبقى مظبوطة معايا. الخيط الثابت اللي في النص ده بعد ما بعمل عقدة برضو بشده وبظبطه، وهنشوف دلوقتي. تمام. الصف كله احنا معلقين 16 فتلة، فالصف كله هيتكون من ايه؟ من 8 عقد مربعين جنب بعض. بنعملها بالطريقة اللي احنا اتعلمناها. نعمل رقم 4 والخيط المتحرك التاني بيطلع من الفتحة بتاعت رقم 4 كده. تمام. اثبت الخيط الثابت اهم حاجه بايدي عشان اعرف اشد كويس، واظبط بقى اهي الخيوط الايه الثابته اللي في النص دي، واعمل نص العقده التاني. بعمل رقم 4 معدول واطلع الفتله المتحركه منها، اثبت الخيط الثابت واشد العقده المربعه بتاعتي. تمام. كده انا عملت عقدتين مربعين. هكمل الصف بقى. كده بقى عندي كام عقده مربعه في اول دور؟ بالظبط 8 عقد. خلاص. هنبتدي في الصف التاني. الصف التاني هنسيب الفتلتين من ناحية اليمين اللي على الطرف، وفتلتين من ناحية الشمال اللي على الطرف، عشان نعمل عقد مربعة بالتبادل. يبقى الصف التاني هيكون فيه ايه؟ هيكون فيه 7 عقد مربعين بالظبط، لان احنا سيبنا فتلتين وفتلتين مش هنشتغل بيهم. تمام. هنعمل العقدة المربعة بتاعتنا عادي خالص.
معظم شغل الشنطة هيكون صف بيتكون من 8 عقد وصف بيتكون من 7 عقد. طيب لو انتي شغالة بخيط ارفع من اللي انا شغالة فيه، هتبدأي وانتي بتعلقي الخيوط في الاول، تعلقي خيوط لحد ما توصلي لعرض الشنطة اللي انتي عايزاه. تمام. وبرده في الطول وانتي شغالة هتبدأي تزودي في عدد الصفوف لحد ما توصلي للطول اللي هنقوله برضو مع بعض دلوقتي. نعرف ازاي نحدد الطول وعرض الشنطة بناء على المقاس اللي احنا عايزينه. كده انا بكمل الصف التاني. الصف التاني هيكون فيه 7 عقد مربعين جنب بعض. طبعا العقدة المربعة لو ابتديتي من ناحية اليمين نص العقدة الاول، هتفضلي شغالة في طول الشنطة بتبدأي من ناحية اليمين. طيب لو انت ابتديتي العقدة المربعة من ناحية الشمال، يبقى هتفضلي طول الشنطة بتبدأي من الناحية الشمال. اهم حاجة نثبت الاتجاه اللي هنبدأ بيه، يعني لو عملنا رقم فور مقلوبة الاول نفضل نعمل رقم فور مقلوبة طول الشنطة، وهكذا. عملتي رقم فور معدولة الاول يبقى هتفضلي تعملي رقم فور معدولة طول الشنطة، عشان الشنطة يبقى شكلها حلو والعقد كده تبقى منتظمة معانا. تمام، انا كده خلصت الصف التاني. هبدأ بقى في الصف التالت، هرجع الفتلتين اللي كنت سايباهم في الاول من ناحية اليمين، هرجعهم معايا تاني في الشغل، ومن ناحية الشمال هرجعهم معايا تاني في الشغل، عشان اعمل 8 عقد مربعين جنب بعض في الصف التالت. هاخد اول 4 فتلات واعمل العقدة المربعة. وانا بعمل اول عقدة مربعة على الطرف لازم اخلي بالي من المسافات، مرفعش العقدة عن مستواها الطبيعي، اخلي بالي بس من النقطة دي عشان خاطر الفراغات اللي بتتكون دي هي اللي هنثبت فيها الشنطة. يعني هنثبت بيها الشنطة بعد كده ونثبتها في بعضها، فخلي بالي من الفراغات عشان برضو كمان الشكل يبقى منتظم. واعمل بقى الصف التالت بيتكون من كام عقدة؟ من 8 عقد مربعين. خلاص المفروض ان انا كده هكمل الشنطة كلها بنفس الطريقة، مفيش اي حاجة جديدة. هعمل صف من العقد المربعة فيه 8 والصف اللي بعده فيه 7، صف 8 وصف 7 بالتبادل كده، او دور يعني 8 ودور 7 بالتبادل ورا بعض. اخلي بالي بقى من الخيوط الثابتة اشدها، اوحد الاتجاه بتاع ايدي. تمام، هعمل بقى كام صف فوق بعضه او كام دور فوق بعضه؟ هعمل 27 دور بالظبط. تمام، الاول انا عايزه اتاكد معاكم من عرض الشنطه. الشنطه اهي 25 سنتي زي ما انا عايزه. انا قلت لكم هقول لكم حددت العرض ده ازاي. انا في شنطه عندي جاهزه استها، لقيتها يعني هي مقاسها مناسب بالنسبه لي، لقيت ان هي عرضها 25 سنتي والمقاس ده كويس، فقلت خلاص تمام هعملها 25 سنتي. وبرضو قست طولها لقيتها 20 سنتي، فقلت هعملها يعتبر نفس الطول. بالنسبه لي ده حجم مناسب يعني. خلاص تمام، هتلاقوا الجهاز اكبر حاجة بسيطة يعني مش فارقة كتير. تمام، هنا بقى هبدأ اشتغل، هكمل كل الشنطة. الصف الرابع بنسيب فتلتين وفتلتين، يبقى احنا عندنا صف بنعمله كامل وصف نسيب فتلتين وفتلتين ونشتغل. هعمل بقى كام دور كده فوق بعضه؟ بالظبط هعمل 27 دور. طيب 27 دور دول اللي هو جسم الشنطة نفسه. لو انت بتعملي بخيط ارفع هتفضلي تزودي في طبعا عدد الادوار هيختلف عن اللي انا عاملاه، هيبقى اكتر. طيب هتعرفي بقى ازاي الطول اللي انت تقصيه بالظبط؟ هقولك برضو. انا دلوقتي الشنطة بتاعتي عايزاها طولها 20 سنتي، فهشتغل لحد القطعة المستطيلة دي ما تبقى 40 سنتي. انتي برضو هتشوفي عايزة طول الشنطة قد ايه وهتشتغلي ضعفه. تمام، يعني انا حددت طول عرض الشنطة 25 وطولها 20، فاشتغلت قطعة 40 سنتي كاملة على بعضها. هبدأ بقى هعمل دورين كمان دلوقتي. انا لسه مش هبدأ في القلاب، انا خلصت الشنطة كجسم الشنطة نفسه عملته، مش هبدأ بقى في القلاب. هعمل صفين كمان، صف فيه 7 عقد مربعين وصف فيه 8. دول الجزء اللي هو الجزء اللي بيتني من ورا كده لقدام، عشان خاطر يكون لي قلاب الشنطة، او اعمل بقى بعده قلاب الشنطة. فهعمل صفين كده برضو، دول زي ما قلت لكم الجزء اللي هيتني من ورا لقدام. الصفين دول صف فيهم 7 عقد مربعين جنب بعض، شايفين؟ هو ده كده اللي ايه اللي هيمهد لي والمكان القلاب نفسه بيتني كده. خلاص تمام، يبقى كده صف 7 وصف 8. هنبدأ بقى نخلص الصف اللي هو 8 عقد مربعين جنب بعض، عشان بعده نبدأ نعمل القلاب.
نعمل المثلث اللي بيتكون منه القلاب. القلاب سهل جدا برضو، بيتكون كله من العقدة المربعة والعقدة المزدوجة بس، وطريقته سهلة. هبدأ بقى اشتغل في قلاب الشنطة دلوقتي. هفرد كده الشنطة عشان أبقى اعرف اشتغل براحتي. هنا هنبدأ نعمل المثلث. طيب هنعمل مثلث ازاي؟ بالطريقة السهلة اللي احنا عارفينها. ان احنا هنسيب فتلتين من ناحية اليمين مش هنستخدمهم، وفتلتين من ناحية الشمال مش هنستخدمهم، ونبدأ نعمل ايه 7 عقد، بعد كده 6، بعد كده 5، بعد كده 3، لحد ما نوصل لعقدة واحدة مربعة في الصف. تمام، انا سبت فتلتين وفتلتين، هبدأ اعمل العقد المربعة. هيبقوا عددهم 7 عقد بالظبط في الجزء ده او في الدور ده. لو اول مرة تشوفيني، انا اسمي احلام عاطف، صاحبة جروب خيوط مامة عمر. ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد. هبدأ بقى في الصف اللي عليه الدور. هعمل ايه؟ هسيب برضو فتلتين من ناحية اليمين وفتلتين كمان من ناحية الشمال، عشان خاطر الصف يكون فيه 6 عقد مربعين بالظبط. انا كده كل مرة العدد معايا هيقل عقدة مربعة، عشان خاطر اعمل شكل المثلث بالعقد المربعة. تمام. الصف اللي بعده نفس الطريقة، هنسيب فتلتين من هنا وفتلتين من هنا، عشان يبقى معانا ايه 5 عقد مربعين في الدور. يعني اول واحد عملنا 7، بعد كده 6، بعد كده 5. تمام، احنا كل مرة بنقل عقدة مربعة لحد ما هنوصل لواحدة. تابعوا معايا لاخر الفيديو عشان خاطر هنتعلم ازاي نعمل دراع الشنطة ونقفله، وكمان ازاي نقفل الشنطة ونركب لها الكبسونة. الصف اللي عليه الدور هنعمل نفس اللي بنعمله. هنسيب فتلتين من ناحية اليمين وفتلتين من ناحية الشمال، ونعمل ايه 4 عقد مربعين جنب بعض. ناخد اول 4 فتلات ونبدأ نعمل العقدة المربعة. الصف اللي عليه الدور هنسيب فتلتين من ناحية اليمين وفتلتين من ناحية الشمال، وهيبقى معانا في الصف ده 3 عقد مربعين جنب بعض.
الصف اللي عليه الدور بقى هنعمل ايه؟ هنسيب برضو نفس الفتلتين اللي على اليمين وفتلتين من على الشمال، هيكون معانا عقدتين 2 مربعين بس جنب بعض. وده الصف بقى اللي قبل الاخير في المثلث. تمام، اخر صف هنسيب فتلتين وفتلتين، هيبقى معانا 4 فتلات بس اللي هم هنعمل بيهم اخر عقدة مربعة. تمام، احنا كده بقى هنعمل ايه؟ هنبدأ نعمل الصفوف العقد المزدوجة عشان خاطر نقفل القلاب بتاع الشنطة ونشبكها. هناخد اول فتلة خالص، احنا ايه زي ما قلنا هنعمل صفوف من العقد المزدوجة، فهناخد اول فتلة خالص من ناحية اليمين عشان هي دي اللي هنرسم بيها صف العقد المزدوجة اللي هنعمله. هنقسم بقى الفتل كده من النص بالظبط اهو. فلازم طبعا نرسمها الخيط الثابت نثبته ونشده كده عشان نرسم بيه، ما ينفعش يكون بقى مرتخي، لا لازم بنرسم بيه الصف بتاعنا. وبنعمل عقدة المزدوجة العادية خالص حرف يو، ونجيب الخيط من ورا على قدام، وبنلف الخيط المتحرك على الخيط الثابت كام مرة؟ مرتين زي ما احنا عارفين. شايفين يا بنات انا لازم اشتغل اكون عاملة الخيط الثابت مثبتاه وبرسم بيه العقد، دي اهم حاجة لان دي طبعا هتبقى في وش الشنطة، فلازم شكلها يبقى حلو جدا. والعقدة المزدوجة بتاعتي العادية خالص يعني اللي هي حرف يو، بجيب الخيط من ورا على قدام وهفضل مكملة كده. هنا بقى هبدأ اعمل ايه العقدة المزدوجة برضو بس بالطريقة السريعة بتاعتها عشان اختصر الوقت شوية. فلو انتي مش عارفة الطريقة دي ارجعي الفيديو تركات العقدة المزدوجة، ازاي اشتغل العقدة المزدوجة بسرعة قوي. بعد ما بعمل اللفات كده كلها على ايدي بتاعة العقدة المزدوجة، بطلع ايديا من النص وبسحب الخيط الثابت اللي عندي وابدأ ان انا اعمل عقد المزدوجة اشدها كده لفة ورا لفة. وطبعا لازم ببقى متحكمة في الخيط الثابت ان انا ارسم بيه الشغل بتاعي. كده هعمل بقى الناحية التانية وارجع لكم بعد ما اخلصها. تمام، انا عملت الناحيتين، هيبقى عندي فتلتين هعتبر فيهم اي واحد ثابت والتاني متحرك، واعمل عقدة مزدوجة كمان اقفل كده بالطريقة دي. طيب زي ما اتفقنا ان انا لازم ارسم بالخيط الثابت واطلع الصفوف المزدوجة عندي مظبوطة عشان خاطر الشغل يطلع معايا شكله حلو في الاخر. طيب الصف اللي عليه الدور هعمل فيه ايه؟ هسيب 1 2 3 3 فتلات اللي هم على الطرف خالص، ومن الناحية الشمال برضو هسيب 1 2 3 فتلات اللي على الطرف خالص، يعني سبت 3 من هنا و3 من هنا. وهبدأ بالفتلة اللي عليها الدور بالظبط دي، هعمل صف من العقد المزدوجة وارسم بيه برضو، يبقى ايه ماشي مع الصف اللي قبله كده على طول.
وهبدأ ان انا مش عايزة طبعا فراغات بين الصفوف، لازم هنا ما اسيبش اي فراغات بين الصفوف. هحاول اركز قدر الامكان ان تبقى الصفوف مرصوصة كده ورا بعضها. في اول عقدة دي ما تحاولوش تشدوا قوي عشان ما تتنيش اللي فوقها برضو. تمام، هبدأ اكمل الصف كله من العقد المزدوجة. كده انا خلصت ايه تاني صف من العقد المزدوجة. طيب هعمل ايه بعد كده؟ نفس الخطوات بالظبط، هسيب 3 فتلات من هنا و3 فتلات من هنا، ادي 1 2 3 من ناحية اليمين، و1 2 3 من ناحية الشمال. وهعمل ايه بأول فتلة عليها الدور؟ هعمل صف من العقد المزدوجة. خلاص، يبقى دي سبتهم من اليمين ومن الشمال. الفتلة اللي عليها الدور هي اللي هتبقى الخيط الثابت في العقد المزدوجة. الدور بقى رقم 3 كده. اول واحدة زي ما قلنا مش هنشد قوي عشان ما تتنيش اللي فوقها. كمل بقى الصف كله بالعقد المزدوجة بتاعتي. وبكده تالت صف هيكون خلص. الصف الرابع نفس الخطوات، 1 2 3. هنسيب 3 فتلات من ناحية اليمين، 1 2 3، وهنسيب 3 فتلات من ناحية الشمال. والفتلة اللي عليها الدور بالظبط هي دي اللي هتكون الخيط الثابت اللي هعمل بيها صف العقد المزدوجة. وهبدأ اعمل العقد المزدوجة بتاعتي عادي جدا زي ما احنا متعودين. كده احنا في اخر دور خالص في القلاب بتاع الشنطة. هنسيب برضو 3 فتلات، 1 2 3 من ناحية اليمين مش هنستخدمهم. والفتلة اللي عليها الدور هي اللي هتبقى الخيط الثابت عشان نعمل من العقد المزدوجة ناحية اليمين. ونفس الخطوات بالظبط هنكررها ناحية الشمال. هنسيب 3 فتلات ونعمل صف من العقد المزدوجة كده. وبكده قلاب الشنطة يعتبر هيكون خلص معانا. وندخل بقى على تقفيل الشنطة نفسها ان شاء الله. تمام يا بنات، انا كده خلصت الشنطة الحمد لله كلها. فاضل بس ان انا اركب لها الكبسونة، اقص الشراشيب، اقفلها. يعني مفيش عقد تاني هعملها، انا بس هقفل. طيب عشان اقفل، شايفين دي العقدة بالظبط اللي انا كده ابتديت اقل من عندها واعمل المثلث بتاع قلاب الشنطة بالظبط. طيب شايفين هنا في كده الصف اللي احنا كنا عاملينه عشان نمهد بيه القلاب عشان يتني، وقبله كان في الصف اللي هو 7 عقد. ففي حلقة كده، تمام. اللي هي الحلقة دي اول حاجة عندنا. هنتني بالظبط من عند الحلقة دي. خلاص، يبقى اول حلقة هي دي اللي هنتني من عندها. يبقى احنا كده شايفين شكل الشنطة هيبقى عامل كده. طيب خلاص، يبقى انا عندي اول حلقة خالص اللي هي انا كنت عاملاها، وعندي فتلتين كده في ايدي. تمام، هسحب بس الفتلتين عشان هم قصيرين شوية من الناحية دي. هسحبهم واظبطهم كده، اطولهم من الناحية اللي انا بثبت منها اهو. اول بقى فتحة عندنا هنا هدخل فيها خيط من الخيطين اللي انا مثبتة عليهم في الاول.
تمام. هجيب ابرة كروشيه واجي هسيب فتلة من الفتلتين اللي انا مثبتة عليهم واخد الفتلة التانية، يبقى سبت فتلة وهاخد الفتلة التانية. ادخلها فين الفتلة دي؟ في اول حلقة عندي قبل القلابة على طول، اول حلقة قبل القلابة على طول. اهو كده انا خدت فتلة من الفتلتين اللي معايا، بقت عندي فتلة ورا الشنطة وفتلة قدام الشنطة، او يعني فتلة ناحية اليمين اهي وفتلة ناحية الشمال. خلاص، شايفين من اول حلقة خالص قابلتني، اللي هي الحلقة اللي كانت بتاعة الصف السابع اللي احنا بنمهد بيه الشنطة التاني. طيب هنعمل ايه بقى؟ عندنا هنحط كل الحلقات قصاد بعضها كده بالشكل اللي احنا شايفينه ده. خلاص، انا دخلت الايه، دخلت الابرة من ناحية اليمين للشمال، فهقوم سحبة الخيط اللي ناحيتي، اللي ناحيتي اللي هو كان من ناحية اليمين، معدياه منهم، وهرجع ادخل الابرة في نفس الفتحتين، في نفس الفتحتين بالظبط، واجيب الخيط اللي كان ايه اللي ناحية الابرة برضو اللي هو ناحية الشمال هنا واعدي. بصوا بقى كده عمل لي حرف كروس ازاي، يا رب الشرح يكون واضح. اهو انا دلوقتي عندي فتحتين هدخل منهم الابرة كده. طب انا دخلت الابرة منين؟ من اليمين للشمال، يبقى هاخد الخيط اللي كان ناحية اليمين اعديه، هرجع ادخل ابرة في نفس الفتحتين بس من الاتجاه التاني، واخد الخيط اللي هو كان ناحية الشمال لان انا داخلة من الشمال لليمين كده، بحيث اعمل حرف اكس او كروس كده بالظبط. نركز تاني مع الخطوات بتاعة تقفيل الشنطة. طبعا احنا هنضيق الفتل، مش هنسيبها واسعة كده، هنضيقها. هنعمل ايه؟ الفتحتين قصاد بعض اهم بالظبط، هدخلها من اليمين للشمال، هاخد الخيط اللي ناحية اليمين اعديه من الفتحتين، وارجع ادخل ابرة في نفس المكان من الشمال لليمين، واخد الخيط اللي ناحية الشمال اعديه من الفتحتين. اتكون لي حرف كروس ده كده عشان اعمل تقفيل الشنطة في شكل واحد. انا كان ممكن اقفل الشنطة في فتلة واحدة، لا انا هنا قفلتها في فتلتين عشان اعمل في التقفيل شكل ايه كروس كده، ويبقى يعني في حاجة مميزة. خلاص، ركزوا بقى مع الخطوات كده في الفيديو بالظبط عشان خاطر واحنا بنقفل نعرف نقفل ازاي ما يحصلش اي لخبطة. بصوا بقى كده يا بنات، التقفيل شكله حلو جدا والفينش ما شاء الله حلو جدا جدا فعلا. هنلاقي بقى فتلتين كده نازلين زيادة، دول هنعمل ايه؟ هنعديهم جوه الشنطة من جوه عشان بعد كده هنعمل الفينش ان احنا نداري كل الخيوط دي ونقصها. هنشيل كل اي خيط زايد او اي خيوط زيادة عندنا، برضو هنعرف ازاي ان احنا ندخلها في جوه العقد كده ونفنشها بطريقة شيك عشان الشنطة الفينش بتاعها هيبقى ممتاز معانا. خلاص تمام، هما في قلب الشنطة دلوقتي. بعد ما اقفل خالص هقلب الشنطة وهفنشها. هاجي على الناحية التانية، انا عندي فتلتين زي ما قلت لكم، احنا كان ممكن نسبب بفتلة واحدة ونعملها زي خياطة كده، بس احنا عملنا فتلتين عشان يبقى فيه شكل. هاجي بقى على اول حلقة خالص على الناحية التانية، ادخل ايه اول حلقة هتقابلني ادخل فيها فتلة، فكده بقت عندي فتلة ناحية الايه اليمين وفتلة ناحية الشمال. اهم الفتحات بتاعه الشنطه كلها قصاد بعضها، هجيب خيط الناحيه دي وخيط الناحيه دي وهبدا اقفل. انا دلوقتي مثلا دخلت اهو من تحت لفوق، هجيب الخيط اللي ناحيتي تمام، اللي ناحيه اللي جاي من نفس اتجاه الابره، واقوم سحباه ارجعه نفس الاتجاه بتاعه تاني. طيب هدخل العكس اهو، يبقى الخيط اللي ايه اللي جاي برضو من نفس الاتجاه بتاع الابره بتاعتي واشده كده. اتعمل لي اول كروس معايا اهو في تقفيل الشنطه. طبعا تضيقوا بقى عشان الشنطه تقفل كويس. بص ماشي، تضيقوا في الفتل دي في الاخر لازم تشدوها وتضيقوها عشان تقفيل الشنطه تبقى محكمه. اهو شوف واحده كمان، انا بدخل اهو من ايه من الشمال لليمين، يبقى هسحب الخيط اللي كان ناحيه الشمال وهرجع ادخل في نفس الفتحتين بالظبط بس من اليمين للشمال، واجيب الخيط اللي ناحيه اليمين. وادي تاني حرف كروس اتكون معايا. هقفل بقى الباقي
تمام يا بنات، انا كده قفلت الشنطة. بصوا بقى الفينش بتاع الشنطة والتقفيل، يعني بصوا حلو جدا ومش باين اي حاجة خالص، ولا باين ان هي متخيطة، بل ان هي فيها شكل حلو احنا كده عاملينه. كده ناقص ان احنا برضو نداري الفتل اللي جوه، شايفين؟ هنداري الفتل اللي جوه في العقد. في الاخر خالص هنعملها مع بعض، اللي هي الفتل الزيادة دي هنداريها، هندخلها بس كده جوه الشنطة دلوقتي. عشان خاطر احنا عندنا المفروض ان احنا هنقص الشراشيب ونركب الكبسونة، وهنعمل كمان دراع الشنطة. تمام. الشراشيب، بصوا بقى الشراشيب اهم حاجة قبل ما تقصوها، تقصوها كده جنب بعض بطريقة منتظمة، عشان خاطر ما يبقاش فيه واحد فوق واحد او نرجع نقص حاجة غلط. طبعا انا قلت لكم ان احنا هنقص على 4 متر ونص، انا كنت قصة هنا على 4 متر و70 سنتي، يعني هدرت شوية خيوط كده لا بأس بهم. فاحنا هنجيب بكرة اللزق بتاعتنا، هنقص بالطريقة العادية خالص. هتجيبي بكرة اللزق ونلزقها بالعرض، وممكن الشراشيب دي تبقى في حدود مثلا 12 سنتي، اللي هي في النص بالظبط. هنبدأ نلزق بكرة اللزق بتاعتنا فتلة بالعرض، ونوصل من النص للطرف فتل لزقة كده ولزقة كده، لزقة الناحية دي ولزقة الناحية دي، يعني من اول الطرف لحد النص من هنا، ومن اول النص لحد الطرف من هنا. تمام، عشان يكونوا زي بعض بالظبط. كده اول لزقة. انا طبعا بكرة اللزق بتاعتي للاسف خلصت وانا بلزق، فهقص وارجع لكم. انا كده قصيت شراشيب الشنطة خلاص. ويعتبر الشنطة برضو خلاص قربت تخلص. زي ما قلت لكم احنا فاضل لنا اليد وتركيب الكبسونة، شكلها حلو قوي. هتعجبكم ان شاء الله في الشغل وقيمة يعني. بس فاضلنا حاجتين، ان احنا هنركب بقى الحلقات سهلة الفتح، ونعمل دراع الشنطة، وكمان نركب كبسونة الشنطة، نداري الخيوط اللي هي الزيادات اللي جوه. بس دي الحاجات اللي باقيه لنا يعني. بصوا حتى لو مركبتوش الكبسونة القلاب تقيل، ده اللي انا كنت بقوله. تمام. هنجيب بقى الحلقة سهلة الفتح. بصوا هنركبها ازاي عشان تبقى في يعني متأمنة كويس. هناخد اول حاجة، هتفتحي الحلقة تعديها من اول ايه، حلقة كده هنا، وبعدين تعديها من تحت حرف الاكس وتاخدي حلقة كمان. شايفين؟ يعني عديناها من تحت 4 حاجات: حلقة من العقدة المربعة، حرف الاكس، حلقة من العقدة المربعة. برضو الناحية التانية هيبقى نفس الكلام بالظبط. دي حلقة سهلة الفتح، متوفرة في جروب خيوط مامة عمر. هنزل لكم اللينك في صندوق الوصف بإذن الله. كل الخامات متوفرة طبعا. تمام. هنا برضو اهي بنجيب حلقة كده بنعديها منها، ونعديها تحت حرف الاكس، ونعديها من حلقة كمان من العقدة المربعة الناحية التانية، بحيث نبقى مأمنين الشنطة كويس جدا، والحلقة راكبة هنا زي هنا بالظبط اهي. ونقفل الحلقة خلاص، كده اتركبت من الناحيتين. نبدأ بقى ان احنا نعمل ايد الشنطة قبل اي حاجة. بعقدة حلوة جدا. هجيب جنش، الجنش ده 2.5 سنتي، وهعلق فيه فتلة واحدة. الفتلة دي طولها 8 متر. 8 متر. قبل ما تتني هنقص 8 متر ونعلقهم بعقدة البداية اللي هي لاركس هيد على جنش كده. طبعا في اشكال كتيرة مختلفة ليد الشنطة، بس احنا هنعمل شايفين الشكل ده. الشكل ده جميل وشيك وسيمبل كده. ممكن تعملوها انتوا بقى شكل معين، او بالعقدة المربعة مثلا تعلقوا فتلتين، يعني في اشكال كتيرة مختلفة. فاحنا هنتعلم العقدة دي كده مع بعض دلوقتي. هي تعتبر عقدة مزدوجة، بس فيها تكة كده صغيرة، ان هي نص عقدة مزدوجة. دلوقتي العقدة المزدوجة عندنا بتبقى عبارة عن خيط ثابت وخيط متحرك. طيب العقدة دي بنعملها ازاي؟ هقول لكم دلوقتي. اول حاجة ده الخيط الثابت عندي، وده الخيط المتحرك، بعمل بيه حرف يو، وبجيب الخيط منين؟ من ورا على قدام. مش دي كده العقدة المزدوجة بتاعتنا؟ طيب العقدة المزدوجة بتتعمل مرتين؟ لا، هنا هنعملها مرة واحدة بس. خلاص انا كده عملتها، جبته من ورا على قدام. تمام. بقى ده الخيط المتحرك هخليه هو الثابت، هبدل بينهم. هيبقى الخيط المتحرك خليته ثابت، والثابت خليته متحرك، واعمل بيه حرف يو، وبرضو اجيبها من ورا على قدام. احنا لو فهمنا العقدة نفسها هنعملها بسهولة جدا. هي عقدة نص مزدوجة، وكل مرة بنبدل بين الخيط الثابت، اخلي الخيط الثابت متحرك والمتحرك ثابت بس. دي كده العقدة بمنتهى البساطة خالص. هي ممكن تكون بتلخبط شوية لو انتي مش فاهمة العقدة نفسها خطواتها ايه.
انما لو عرفتيها تشتغليها لوحدك لانها سهلة جدا. الفكرة كلها ان احنا بنبدل بين الثابت والمتحرك وبنعمل نص عقدة مزدوجة. ادي ده كده المتحرك دلوقتي، هخليه ايه؟ هخليه هو الثابت. اللي ناحية الشمال ده هخليه ثابت واشتغل باللي ناحية اليمين هو اللي متحرك. يبقى الدور اللي بعدها اللي ناحية اليمين ده هو اللي هيبقى ثابت اهو كده. يبقى اللي ناحية اليمين ده هخليه هو الثابت والتاني هو المتحرك. طب انا كده خلصت. هنتعلم بقى تقفيل الشنطة. هنجيب الجنش تمام اهو، هنعدي منه الفتلتين اللي عندي واتنيهم كده على بعض، واسيب جزء اللي هلف فوقه العقدة اللي انا هعملها. طيب هجيب بقى فتلة من اللي انا قصيتها من الشنطة، لان الشنطة هيطلع منها خيوط، وهعملها برضو حرف يو كده بالشكل ده، وهجيبها فوق الخيوط اللي انا تانيها على الجنش بالطريقة دي. وهبدأ امسك كل الفتل بايدي واحكمها كويس، واجيب الخيط الطويل ابدأ الف بيه حوالين الخيوط كلها. وانا محتاجة ان انا اعد كام لفة عملتها عشان هعملها الناحية التانية برضو، عشان شكل الايد تبقى مظبوطة بالظبط. تمام. انا ماسكة الخيوط كلها بايدي حكماها كده وبشد كويس اهو. انا كده حسيت ان انا لفيت كتير شوية طولتها، فهفك برضو واحدة او اتنين كده لان انا مش عايزة الاقي كل ده اهي. فكيت اتنين تمام. الخيط ده هقصر بيه الفتلة الثابتة اللي انا شغالة عليها بتاعة اليد نفسها اهو. الحبل بقى اللي انا بلفه دول الخيطين اللي هما ايه اللي بتوع اليد الاصليين، وده الخيط اللي انا ضايفاه بلفه بيه حوالين بعض اهي. هجيبهم بقى الفتلة السايبة دي هدخلها من قلب الفتحة اللي متكونة تمام. دي طبعا اتعلمناها في الميدالية بالتفصيل. دول الخيطين بتوع اليد مش هيدخلوا معانا في الفتحة، اللي هيدخل معانا في الفتحة الخيط اللي احنا لفينه. وابدأ بقى اشد عشان العقدة تيجي تحت اللفات اللي انا عملتها. احنا شرحنا بالتفصيل في فيديو الميدالية، لو عايزين ترجعوا له برضو تشوفوه. بس اعتقد انتوا يعني سهل عليكم ان شاء الله. خلاص هنشد كده فوق كويس كويس لحد ما العقدة تبقى موجودة تحت الايه اللفات اللي انا عملتها. بصوا بس كده. الخيوط الزيادة دي انا مش محتاجاها، هقصها. هجيب بقى الابرة بتاعة الكروشيه علشان خاطر الخيوط الصغيرة اللي هي باينة دي كده هخبيها تحت عشان يبقى الشكل حلو عندي. في حاجة عايزة اقول لكم عليها. بعد ما نعمل كده ممكن او الاحسن ان احنا نخيط الجزء ده بخيط وفتلة، يعني فتلة كده وابرة سوري نفس لون الخيط، عشان خاطر نأمن الايد ان هي ما تفكش، لان دي ايد شنطة وهيبقى عليها حمل برضو. فبإبرة وفتلة كده ونخيطها خياطة بالراحة كده رايح جاي بحيث نمسك الايد كويس. بصوا بقى شكل الايد بقى عامل ازاي. هنعمل بقى نفس اللفات دي بالظبط او نفس الطريقة دي في الناحية التانية من الايد علشان الايد تبقى شكل بعضها. زي ما قلت لكم لو في حاجات كده صغيرة باينة يا اما تقصوها كده بمقص صغير يا اما تدخلوها جوه. وهنخيط الايد عشان نأمنها في الناحية اللي هي دي. خلاص. طيب يبقى هنعد بقى كام لفة احنا عملناها. هنعد كام لفة احنا عملناها عشان نعمل زي الناحية التانية ويبقوا قد بعض بالظبط. هنعد كده واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. انا عملت 7 لفات، يبقى الناحية دي كمان هعمل 7 لفات بالظبط عشان يبقى المقاس بالظبط وشكله حلو اهو. بعمل حرف يو كده بالانجليش وبحطها هنا وبفضل اقصر بس الخيط شوية. هلف 7 مرات. ادي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة. انا ماسكة الخيوط بايدي سندها كويس. 7. خلاص هدخل بقى فتلة الخيط هنا واعمل ايه اشد اشد لحد ما العقدة تبقى تحت اللفات. وسط كده. خلاص انا خلصت. ادي الايد خلصناها على طول وما خدتش وقت وسهله جدا، والعقده بتاعتها لذيذه وشكلها حلو برضو والفينش بتاعها جميل قوي. كده فاضل لنا حاجتين اتنين بس اللي هي ايه، هنركب الكبسونه
وبرضو في حاجة كده في الشراشيب هقول لكم عليها. لا، هما 3 حاجات، لان كمان هندري الخيوط اللي جوه الشنطة. تمام. الشراشيب كده عايزة هقول لكم على حاجة سريعة فيها، هي حاجة اختيارية، ممكن ان انتوا تعملوها وممكن ما تعملوهاش، براحتكم خالص. بصوا، شراشيب طبعا الكردون بتبقى كده بتتنعكش كده شوية بعد ما قصناها خلاص. في فكرة صح في القص عايزة اقول لكم عليها، انتوا كان ممكن نقص عليها، كان ممكن تقعدوا بقى تقيسوا بالمزورة، مثلا ده 12 سنتي، يبقى الشمال مثلا ده كام سنتي، يبقى ده المفروض يبقى قده بالظبط. فاهمين قصدي؟ ان احنا كل فتلة من الناحية اليمين بالظبط نفس طول الفتلة اللي من الناحية الشمال، فممكن ان احنا كنا نظبط الاطوال كده، دي مثلا مقاسها كذا، دي مقاسها كذا. نرجع بقى للشراشيب، بصوا في فرق ازاي، اللي هي ناحية الشمال دي هتلاقوها مفنكشة كده شوية او سايبة كده واللي فوق هتلاقوها ماسكة نفسها. انا رشيت عليها سبراي دوكو شفاف عشان خاطر يمنع ان الخيوط دي تتنعكش قوي كده. وبعد ما رشيت عليها السبراي دوكو الشفاف سويتها برضو اهو، زي ما هتشوفوا كده دلوقتي، عشان خاطر امنع الشكل اللي انتوا شايفينه. انا رشيت عليهم سبراي دوكو شفاف، حاجة بسيطة خالص، مش يعني هو مش بيأثر على اللون قوي، ممكن يكون بيغمقوا سنة صغيرة. وبعد ما رشيت سويتها كده بايدي، شايفين اهو، برش بالظبط في الشراشيب، في جزء الشراشيب بس، وبقفلها كده. وايه لو في حاجة زيادة بقوم مسويها وبسيبها طبعا تنشف. يعني دي زي ما قلتلكوا خطوة كده اختيارية، لو انتوا عايزين تعملوها ماشي، لو مش عايزين تعملوها براحتكم. هنركب بقى يا بنات الكبسونة مع بعض، وكمان نعمل فينيش للشنطة. الخيوط الزيادة اللي جوه، ممكن نبدأ بالخيوط الزيادة اللي جوه. احنا هنقلب الاول الشنطة على ظهرها. تمام. انا كده قلبت الشنطة، بيبقى بقى فيه فتلتين من الناحية دي وفتلتين من الناحية دي. بنعمل ايه؟ بنجيب الفتلتين كده ونربطهم ربطة عادية خالص، ربطتين بقى فوق بعض عشان نثبت عليهم كويس. وبعد كده بإبرة الكروشيه ببدأ ان انا في ظهر العقد من جوه اعدي الفتل الزيادة، وافضل بقى اعديها من كل العقد، مثلا يعني من اكبر عدد عقد انا اقدر عليه، بحيث أأمن الخيوط بتاعتي ان هي ما تفكش خالص. وافضل زي ما قلت لكم بإبرة الكروشيه اعديها من عقدة ورا عقدة ورا عقدة من الاتجاه الداخلي للعقد، عشان خاطر طبعا ما تبقاش باينه في اول في بره الشنطه، ما تبقاش باينه في وش الشنطه، لا. وبفضل اعديها كده لحد ما بعديها من كام عقده. وبعد كده بجيب المقص بتاعي وبقصها الشنطه بقى من جوه. بصوا ما فيش ولا كأننا كنا مداريين خيوط ولا اي حاجه خالص، الفينش بيبقى ممتاز جدا. اهو هرجع بقى اجيب الشنطه تاني على وشها، يعني اقلبها تاني. دلوقتي بقى جه ميعاد ان احنا نركب الكبسولة مع بعض، ودي اخر حاجة في الشنطة هنعملها. يا رب يكون الشرح عجبكم. يلا بينا نركب الكبسولة. هنجيب فتلة كده من الفتل الزيادة اللي برضو اتقصت من الشنطة، وهنحطها بالطريقة دي في ظهر الكبسولة. طبعا الاسهل من اللي احنا هنعمله ان يكون معاكي كبسولة فيها جلد، دي هتسهل عليكي كتير خالص يعني. وبنحط ظهر او اللي هو بيسموها الوردة او الظهر بتاع المغناطيس كده، ونبدأ ان احنا نقفل المغناطيس كويس قوي بايدينا. لو لقيتيها تقيلة برضو ممكن تستعيني بحاجة، يعني ان انت تقفلي المغناطيس كويس قوي قوي على الخيط. خلاص كده انا قفلت المغناطيس عندي كويس، وبقى المغناطيس فيه فتلة الخيط الهافان اللي عندي. برضو لو في خيط تاني ارفع شوية بس يكون نفس اللون يبقى كويس قوي. لو مفيش خلاص زي ما احنا عملنا كده، بتحددي بقى مكان الكبسولة بالظبط وبتركبيها بالظبط. يعني انت بيبقى عندك فتلتين احنا مركبينهم في الكبسولة، فبتدخليهم في الفتحات اللي في الشنطة بين العقد كده عشان نربطهم من ورا، وبرضو نداريهم في العقد يعني من ورا. ما بتبانش بقى ان هي متركبة ولا اي حاجة خالص، وبرضو شكلها بيبقى
ممتاز جدا، وبتبقى ثابته لان احنا بنربط الفتل دي من ورا، بنربطها بنعقدها مرتين ورا بعض وبنداريها في الفتل. هنشوف برضو ازاي دلوقتي كده مع بعض. هرجع اقلب الشنطه تانية على ظهرها. طبعا يستحسن ان احنا نخلي الخطوات كلها مره واحده، يعني وانا بركب الكبسونه اداري الفتل اللي جوه بالمره، بس انا عشان ماشيه معاكم خطوه بخطوه قلبت ورجعت كذا مره. تمام، بعقدها مره وبعقدها التانية برضو وراها عشان أأمن ايه على الكبسولة بتاعتي ما تتفكش بسهولة اهو. وهبدأ بقى ان انا اعدي الفتل دي برضو من العقد، من ظهر العقد كده عشان ما تبانش في الشنطة من قدام. افضل بقى اعديها اتبت على مكان الكبسولة كويس عشان ما يفكش. خلاص، زي ما انتوا شايفين انا هنا عمالة بعدي الفتل اللي هي بتاعة الكبسولة دي من ظهر العقد من ورا. بعد ما اعديها من عدد كبير بقى هقص خلاص الخيط الزيادة، وهعمل كده برضو في الناحية التانية، وبكده الكبسولة بتاعتي هتكون اتركب منها اول جزء. طبعا الجزء التاني بتاع الكبسولة ما ينفعش اعمل فيه الطريقة دي لان هو بيبقى راكب على وش الشنطة على طول، فما ينفعش اعقده من الناحية التانية. فهنشوف برضو هنعمله ازاي مع بعض. تمام، اللي هيسهل عليكم بدل كل الخطوات دي لو عندك جلد مثلا او مغناطيس فيه جلد، ده هيبقى اسهل في التركيب. برضو هتبقي محتاجة ان انتي تخيطيه بخيط نفس لون الشنطة عشان يبقى التقفيل حلو كده واحترافي وشكله جميل. انا بحب الطريقة دي وبحسها لذيذة يعني، كأني مش مدخلة اي حاجة من بره الشنطة. تمام، انا كده ركبته. فاضل لي اركب نص المغناطيس بقى، الجزء التاني من المغناطيس هنعمله برضو بنفس الطريقة اللي هي بتاعة الخيط في الاول. اهو حطيت الخيط، وهجيب النص التاني بتاع المغناطيس او الوردة دي واقفل على الخيط كويس قوي قوي كده. خلاص تمام، اديني قفلتها. هشوف بقى فين المكان المظبوط بتاعه بالظبط. هو المكان المظبوط بتاعه هنا. انا هنا مش هينفع اعدي الخيط الناحية التانية واربط لان ده هيبقى وش الشنطة. فهعمل ايه؟ تعالوا بقى نشوف مع بعض كده هنعمل ايه. وعلى فكرة الطريقة دي امان جدا وما بيفكش نهائي، عن تجربة يعني اكتر من مرة ما بيفكش نهائي خالص. هنعدي بقى الفتلتين دول في ظهر كل العقد اللي ورا. هفضل ماشية بيهم في ظهر العقد المزدوجة مسافة طويلة شوية عشان خاطر خلاص ابقى انا مأمنة. الاسهل هنا كانت ابرة الكروشيه، حاولت اعملها بإبرة التنظيف بس تعبتني شوية، فحسيت ان ابرة الكروشيه اسهل كتير استخدمتها. انتوا برضو بقى شوفوا ايه الاسهل ليكوا. تمام، هفضل بقى اعديها كده لحد ما اوصل لتحت خالص. واول بقى ما اوصل لتحت هقوم قصر الخيط عادي جدا ومفيش اي حاجة، وهيبقى متأمن ومش هتطلع من مكانها نهائي. وبعد بقى ما نقص الخيط ممكن نديها سنة لزق صغيرة كده لو عندنا اوهو او لزق صاروخ او مثلا ابرة وفتلة عادي. كل ده برضو ممكن نعمله لو احنا حابين نبقى مأمنين الشغل بتاعنا اقصى حاجة. والناحية التانية هعمل نفس الخطوات بالظبط. هبقى بإبرة الكروشيه بتاعتي هفضل اعدي الفتلة من ظهر العقد كده. زي ما قلت لكم مش هينفع نعمل ان احنا نعديها الناحية التانية لان ده القلاب وش الشنطة، فانا لازم اشتغل في ظهر العقد بس هنا في الجزء ده غير الجزء اللي تحت. الجزء اللي تحت يمكن كان اسهل شوية لان انا متداري يعني. تمام، بس كده هقص بقى الخيط الزيادة. زي ما قلت لكم ممكن نعمل سنة لزق شمع مثلا، لزق اوهو هيأمن معانا اكتر. وهو الكبسولة خلصت والفينش بتاع الشنطة ممتاز، وانا كده خلصت الشنطة كلها ومفيهاش بقى اي حاجة خالص زي ما انتوا شايفين. يا رب يكون الشرح عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.